حضور سادتي الكرام، زملاء الشعراء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا هنا قصيدة جديدة وأنا أقراها على ورقة، لكونها على ورقة أعذرونا منها. ليه والناس بحالات النوم غرقانة وتفت عينه على الساعة تذكرني بحنين أيام أمسية عن الليل والناس بحالات النوم غرقانة وتفت عيني على الساعة تذكرني بحنين أيام أمسية، تذكرني العرس وأيام ذاك الشوق وبدوات الرفاقة البيتية، لأن هي هدية عرس ثالث يوم قدمها رفيقي بليلة قمرية ومرصنا وجبرا شيعوا بالزمان الفات وطوى وقت وقساوة وكتم ماضية. وهالساعة مثل حالي تدوس على الثواني الروح تعبانة وتجرح حسرات مخفية صافن والفلك حاير لأن نجومه مبلوعة بأمام الليل ومثل افراح قلب الحزن مغطية. واشوف مثل القصيدة فارقت فكري ومثل ما وقت بي اندار هي تمطعت بي. اشوف انت القصيدة فارقت فكري ومثل ما وقت بي اندار هي تمطعت بي. وينك يا محبوبة، وينك يا محبوبة، مو كنت تحضرين الضنك دنياي، شو مالك بعد شيء؟ لكن من بعد ساعة اجت ام الشهيد وياها زعلانة وتعاتبني مثل كلمات ام وقت تختار منه وتزعل علي. اشوف حتى القصيدة فارقت فكري ومثل ما وقت بي اندار هي تمتعت بي. ولك وينك يا محبوبة، مو كنت تحضرين بضنك دنياي، شو مالك بعد شيء؟ لكن من بعد ساعة اجت ام الشهيد وياها زعلانة وتعاتبني مثل كلمات ام امك تختار منه وتزعل علي. قالت ليش يا حميد؟ قالت ليش يا حميد؟ ترى التاريخ يلعنكم لو انتم دم ذاك الشهيد طاح لتراب الوطن وعيونه هارية. وعفاك شلون عندك فكر بيتذكر ليالي العرس والافراح وعيال الشهيد بوين مملية. لكن من بعد ساعة اجت ام الشهيد وياها زعلانة وتعاتبني مثل كلمات امي ووقت من تختار منه وتزعل علي. قالت ليش يا حميد؟ ترى التاريخ يلعنكم لو انتم دم ذاك الشهيد طاح لعيون الوطن وترابه هادية. وعفاك شلون عندك فكر في تذكر ليالي العرس والافراح وعيال الشهيد وين ممليه. يا حميد ترى التاريخ ما يرحم، يا حميد ترى التاريخ ما يرحم، والباعة ضمايرها تظل بصفحة التاريخ مشوية. وترى انت برقبتك ذمة ومعاناة الشعب والناس طاق برقبتك للموت مطوية. قلت يا ام الشهيد احكيلي، احكي عن شهيد الراح، عن رشاشته وهمته ومعانيه، واحكي عن رفاقه بساعة الشداد وعزم ذيك النشامة بالكلام رجال مسمية. حكت لي وقالوا لا تحكي دمح احمرهم العلقة وصبغ وجناتها المطر وكجراتي. حكت لي.